السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس ديال اليوم تتمة للدروس السابقة في دروس الدرس الرباطي باليد. الآن غادي نشوفو كيفاش نخدمو هذا التشنيف اللي سبقنا وشفناه في هاد الخدمة بحال هكا، اللي نقدروا من بعد نقطعوه ونخدموه اما في سرابت او لا اي حاجة بغيتي ديال الصينية ولا بلاطو ولا. من قبل خصنا نطراسيوه. اول ما نطراسيوه ناخدو دايما يكون بعيد على الحاشية، باش لاننا غادي نخدموه وغادي نقطعوه، ما غاديش يبقى في الثوب، اولا نقدروا نلصقوا مع ثوب اخر حتى نخدمو ونحيدوه. المهم مني غناخدو مثلا خدينا هنا درهم، غادي نخدمو بها الاول بحال هكايا، وغادي نمشيو نفس القياس هنايا، نفس القياس، غنبقاو غاديين بنفس قطعة النقدية. مثلا هنا انا اختاريت درهم، وغادي نمشيو حتى ندورو كله. مني كنجيو للقنت ثاني نفس الشيء، كنديرو فحال هكايا وكندورو في الجنب وكنمشيو. هذا هو بالنسبة هكا حتى كندورو معاه هذا الجنب. مني كناخد مثلا خديت درهم، غناخد نصف درهم، غادي ناخدو وسط منه، ناخدو وسط منه، نفس الشيء وسط منه، ونحاول يكون عندي نفس العبار بالنسبة اللي غادي نخدمو، اللي غادي نخدم غيكون نفس العبار حتى نمشيو معاه كله. طبعا هاك هات حتى للجنب حتى هو غادي ناخدو بحال هكا، وناخد ثاني هنا حتى نكمل. انا غادي نملأ هاد الفراغات اللي هنا، هما اللي غندير ليهم الخدمة اللي وريتكم في الدروس الاولى، التعمار ديال الرباطي اللي فحال هاد الشكل. كناخدو هنايا سبق وطراسيتو، هنايا ما كانش عندي الثوب كافي، زدت طرف ديال الثوب باش تلصق ليا المرمى مزيان. هنايا غادي نخدم، غادي نبدا نعمر في هاد البلايص، غنعمرو بالرباطي العادي اللي كنا سبقناه عمرت بيه. غادي نخدم فحال هكا، اما نخدم بهاد الخدمة من تحت هي كناخد دقه حدا دقه، انا خدمت باش يجي متقون وحده حدا وحده بحال هاد الشكل. هذا العادي الا خدمت هنا كنخدم simple عادي هكا وحده حدا وحده حتى غادي ندور الدورة كلها ديال هذا التشنيف، كل واحد وكيفاش كيسميه. بالنسبة لهاد القناة ديال اما سرابت ولا اي حاجة عندك بغيتي ديري ليها الجناب تشنفيهم بهذا الشكل، تقدري تشنفيهم باش غادي ندورو. غادي ندورو نديرو بحال هذا الشكل ديال هذا اللي شفناه هنايا، اما العادي واما اللي خدمنا فيه في الدروس الاخرى اللي سبق وشفناها. بالنسبة هنايا حتى ركبت طبعا الخيط ديال الابره اللي سبق وخرج. المهم هنايا ها غنخدمو هاد، دايما نحاول ما نكروش بزاف وما نرخفش بزاف باش تجيني خدمة متقونه، وحتى ملي غادي نقطعو بالمقص ما يتحلش ليا. كاينه هاد الخدمة العادية، كاينه الخدمة الاخرى اللي كيف سبقت وشفنا في الدروس السابقة، ملي كنخلي الخيط هكا الفوق وكنبدا نخدم فحال هكا. حتى هاد الخدمة نقدر نديرها في هاد التشنيف اللي درنا، دايما غنخلي الخيط هكا الفوق فحال كنحبك. حتى هادي نقدروا نديروها في هاد النوع ديال الخدمة هكا، دايما نخليه الفوق ونعاود تاني في جنبها نعاود نخدم. نتمنى الدرس تاع اليوم تكونوا استفدتوا منه. بالنسبة للاخوات ما تنساوش الاشتراك في القناة. باش يوصلكم اي جديد، وكذلك الصفحة الرسمية وطبعا الانستغرام وال groupe. بالتوفيق لجميع العضوات.